بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا خير مأمول وأكرم مسؤول على ما علمتنا من المناجاة المقبول من قربات عند الله وصلوات الرسول، فصل عليه ما اختلف الدبور والقبول وانشعبت الفروع من الأصول. ثم نسألك بما سنقول، ومنا السؤال ومنك القبول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي، وإليك مآبي، ولك رب تراسي. اللهم إني أسألك من خير ما تجيء به الرياح. اللهم اجعلني أعظم شكرك وأكسر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلي، واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندي، واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك. وإذا أقررت أعين أهل الدنيا من دنياهم، فأقرر عيني من عبادتك. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا. اللهم إني أسألك التوفيق لمحابك من الأعمال، وصدق التوكل عليك، وحسن الظن بك. اللهم افتح مسامع قلبي لذكرك، وارزقني طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك أبدا حتى ألقاك، وأسعدني بتقواك ولا تشقني بمعصيتك. اللهم الطف بي في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. وأسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم اعف عني فإنك عفو كريم. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقني عينين هطالتين تسقيان القلب بزروف الدمع من خشيتك، قبل أن تكون الدموع دما والأزراس جمرا. اللهم عافني في قدرتك، وادخلني في رحمتك، واقض أجلي في طاعتك، واختم لي بخير عملي، واجعل ثوابه الجنة. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا ورحيمها، أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير، وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت السلام ومنك السلام، وإليك يعود السلام. أسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تستجيب لنا دعوتنا، وأن تعطينا رغبتنا، وأن تغنينا عمن أغنيته عنا من خلقك. اللهم خر لي واختر لي. اللهم ارزني بقضائك، وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم احيني مسكينا، وامتني مسكينا، واحشرني في زمرة المساكين. اللهم اجعلني من الذين إذا أحسنوا استبشروا، وإذا ساءوا استغفروا. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي، وتجمع بها أمري، وتلم بها شعثي، وتصلح بها ديني، وتقضي بها ديني، وتحفظ بها غائبي،
وترفع بها شاهدي وتبيض بها وجهي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم أعطني إيمانا لا يرتد ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الفوز في القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء إنك سميع الدعاء. اللهم ما قصر عنه رأيي وضعف عنه عملي ولم تبلغه منيتي ومسألتي من خير وعدته أحدا من خلقك أو خير أنت معطيه أحدا من عبادك فإني أرغب إليك فيه وأسألك برحمتك رب العالمين. اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر رأيي وضعف عملي افتقرت إلى رحمتك فأسألك يا قاضي الأمور ويا شافي الصدور كما تجير بين البحور أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الثبور ومن فتنة القبور. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود إنك رحيم ودود وإنك تفعل ما تريد. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا تنزع مني صالح ما أعطيتني. اللهم إنك لست بإله استحدثناه ولا برب يبيد ذكره ابتدعناه ولا عليك شركاء يقزون معك ولا كان لنا قبلك من إله نلجأ إليه ونظرك ولا أعانك على خلقنا أحد فنشركه فيك تباركت وتعاليت فنسألك لا إله إلا أنت اغفر لي. اللهم أنت خلقت نفسي وأنت توفاها لك مماتها محياها إن أحييتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين وإن أمتها فاغفر لها وارحمها. اللهم أعني بالعلم وزينني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية. اللهم لا يدركني زمان ولا يدرك زمانا لا يتبع فيه العليم ولا يستحيا فيه من الحليم. قلوبهم قلوب الأعاجم وألسنتهم ألسنة العرب. اللهم إني أتخذ عندك عهدا لن تخلفني فإنما أنا بشر فأيما مؤمن آذيته أو شتمته أو جلدته أو لعنته فاجعلها له صلاة وزكاة وقربة تقرب بها إليك. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق من شر ما تعلم. أعوذ بالله من حال أهل النار ومن النار وما قرب إليها من قول أو عمل من شر ما أنت آخذ بناصيته. وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده من شر نفسي وشر الشيطان وشركه وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم أو اكتسب خطية أو ذنبا لا تغفره ومن ضيق المقام يوم القيامة.